مع السلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة يا ربي. رجعت لكم اليوم في وصفة جديدة، وصفة بنينة برشا منعشة. اليوم باش نعملوا بعضنا سموثي بطريقة احترافية تعلمتها في دورة التكوين. بعد ما هبط لكم برشا انواع متاع عصير في القناة. اللي يحب انواع العصائر متاع الفواكه الجافة او بيان العصائر الطبيعية ينجم يدخل للقناة ويشوف. عندي برشا انواع، ان شاء الله الوصفة تعجبكم وان شاء الله تجربها وتنجح معكم. واذا اول مره تزور القناه فضلا وليس امرا تشترك في القناه وتفعل الجرس باش يجيك كل جديد. ونتعرف توا نشوف مع بعضنا الطريقه والمكونات. عادة نبداو نسميه في المكونات. بالنسبه لمكونات السموثي خذيت 500 غرام فراوله مجمد كما تلاحظوا، يعني لازم يكون مجمد باش يعطينا نتيجه رائعه قويه زاده اروع. خذيت عليهم 500 مليلتر حليب. الحليب لازم يكون بارد بالبهي. علبة ياغورت طبيعي زيت باردة وموزة. زينو سموثي بكريم شانتيه. خذيت علبة كريم شانتيه تكون طعم الفراولة، معاه 100 مليلتر حليب. الحليب لازم يكون بارد. وهذا كمكون اختياري. خذيت ملعقة ونصف سكر. ثم تنجموا تستعملوا تنجموا تستغنوا عليه. تو باش نحضروا الكريم شانتيه متاعنا. تحضير الكريم شانتيه هي طريقة الناس كل نعرفوها، ديجا تبدا مكتوب على العلبة، لكن باش تجينا عاقدة باش نقصوا كمية الحليب. مثال نلقى كيما هذه لقيت عليها مكتوبة 115 مليلتر حليب، عملت 100 مليلتر حليب كهو. والحليب لازم يكون بارد. والكريم شانتيه البودرة هذيك لازم نحطها في المجمد قبل ما نبداو باش تجينا قوامها روعة وتجينا ناجحة. ثم بالباتر بالباهي لين تحصل على القوام يكون شاد روحه شويه باش من بعد في التزيين يعني ما تعطرناش وتجينا مزيانه وشاده روحها. نكون حضرت توا الكريم شانتيه متاعي باش نهزها نحطها في الثلاجه تبرد شويه وتشد روحها اكثر. ونتعدى ونحضروا سموثي ومن بعد باش نزينوه ان شاء الله مع بعضنا. وتوا خديت الميكسور وحطيت فيه 500 غرام الفراوله المجمده وزدتها علبه الياغورت الطبيعي. بالنسبه للياغورت الطبيعي تنجم تعوضوه بكيس كريمه سائله، هذيك يعني كريم فريش سائله. باش نزيد الموزه وبالطبيعه باش نزيد 500 مليلتر حليب. وما تنساوش الحليب راهو لازم يكون بارد. ماذا بينا المكونات الكل يكونوا باردين باش يجينا سموثي بنين وخاطر هو يتشرب بارد. وباش نهز نرحيهم بالمكسور ونرجع نشوف مع بعضنا النتيجه. السموثي متاعنا حضر كما تشوفوا ما شاء الله خاطر. بربي نعتذر على كاليتي نتاع التصوير خاطر التليفون بدل المود نتاع التصوير وانا ما فقتش بيه. براك فيش ولات ظلمه شويه التصويره. باش نعبيه في الكيسات كما تشوفوا ومن بعد باش نزينه بالكريم شانتيه ونوريكم الشكل النهائي متاعنا. بالنسبه للكميه دي راهي تعمل لكم كميه ما شاء الله كما لاحظتوا متاع 6 ولا 7 كيسان. كما العاده التزيين يقعد ديما اختياري. مع الكريم شانتيه تنجم تزيد فواكه جافه والا فراوله والا تنجم تزيد زيت شوكولا تجي راهي بنينه برشا. كنكونوا كملنا وصفتنا اليوم ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تنال رضاكم. كما تلاحظوا حبيت نوريكم شويه من الطبيعه ومن الطقس البرة. كما تشوفوا ما شاء الله مزهر والدنيا خضرة ما شاء الله، طقس ربيعي 100%. ندعو مع بعضنا او نطلب ربي يجيب رمضان على خير ويجيب الصيف على خير تزيلها الغمة هذه ونخرجوا ونحوسوا ونتفرهدوا. يزينا من الغمة يزينا من الدار يزينا رانا بالرسمي، يعني العباد تتخنقت والعباد تعبت وان شاء الله ربي يستجيب الدعاء متاعنا وان شاء الله ربي يفرحنا على قريب ويزيل علينا الغمة علينا وعليكم وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات. وفي الامان ورمضانكم مبروك.